بالنسبة للناس اللي كيسولوا كيقول لك منين ناخذها في براس، كيقول لك carte SIM اين بلاصة ناخذها في براس. ويا دابا انت جيتي في المحطة كما شرحت لك في الفيديو اللي قبل، جيتي من المطار هذه جيتي لبراس وبغيتي تاخذ la carte، غادي يبداو ينقزوا شي واحد يقول لك لا راه خاصو يخرج برا. لا ما غاديش يخرج برا. انت دابا انا باقي في المحطة ديال المترو الداخل، يعني باقي عندي الحق نطلع في اي مترو بغيت، يعني باقي كلشي هو هذاك. ها انتم ها راه هو كتبان لك واحد البوتيكه حمراء ديال كالور شا، كتاخذ من عندهم la carte، كتعطيها غير ال passeport ديالك كتعطيك la carte. شا كاينه هذه وكاينه واحدة اخرى انا نوريها. ها انتم هي عاوتاني ديال تيما، جي خذ la carte ديالك من هنا. نتوما 16 جيجا 30 يوم ب 20 ريال، عطاها ال passeport وتعطيها لك. المشكل راه كاين ما يدار، بنادم كيبقى كيبغي يبقى تالف ولا كيبغي هو يتصيد. اما شوف البحث غادي تلقى اي حاجة بغيتها موجودة عندنا في البرازيل، خاصك تبحث وقلب مزيان. وكما كنقولوا الخوت بركة من الانتقادات وعاونوا الناس، عطيهم المفيد وما تجيبوش لعندك وتنصب عليه بطريقة فنية. يكون بنادم قد فمو قد دراعو. ونتلاقاو في الفيديو الجاي.